السلام عليكم وكنتمنى كاملين تكونوا مزيان. اليوم فيديو جديد وموضوع جديد اللي هو entretien campus France. غادي نعطيكم اغلب ديال الاسئله اللي كتطرح في هذا الانتروتيان، كلكوز استوس دي بياج خاصكم تحضروا راسكم منهم ومعلومات اخرى. ما تنساوش انكم تتابعوني على انستغرام، انا خليت لكم لتحت على اليمين ديالكم. ونبداو الفيديو. نبداو بمون اكسبيريونس. الوغ انا دفعت بالباك، دونك غالبيه الاسئله كانت هي علاش درت هاد لا فورماسيون، علاش بديت هاد لو دومين، كيسولوك على لو دومين بيان سور اللي اختاريت، علاش هو من بين بزاف ديال لي دومين، واش عندك فكره مثلا على الفورماسيون اللي اختاريتها، شنو هما لي موديول اللي غتقراهم، شنو هما لي كومبيتونس اللي خاص يكونوا عندك، شنو كيتطلب، المهم داكشي كامل. كانت اسئله على الفينانسمون ديال مي زيتود، يعني شكون غيصرف عليا، واش عندي فكرة على لي بخي. كذلك كان واحد السؤال اللي هو هاد المعلومات اللي كتقولي لي منين جايباهم، غتقولي لهم بالضبط ما نسيت. ماشي كلشي كيسولوا بحال هاد الاسئله، ولكن اون سي جامي طيح في لا ميم بيرسون. كانوا اسئله ديال لي نوت، كيسولوك على لي نوت ديالك، على الكورسوس ديالك. الناس مثلا اللي غادفع حتى هي بالباك، اكثر حاجه خاصكم ايفيتيوها هي انكم مثلا تدفعوا ميديسين ايكول دانجينيور، ومثلا ديك ايكول دانجينيور تدفعوا فيها ميكانيك وتدفعوا شيمي. المهم متبقاوش تنوعوا بزاف لحقاش كتعطيوهم فكره بانكم نتوما دفعتوا باغازا وغير باش تديروا شي، يعني فوزيت با موتيفي بان سول دومين، وهذه شي حاجه اللي كتعتبر نيجاتيف. الوغ ثاني حاجه هي لا توني، خاصكم تعرفوا تختاروا لا توني ديالكم، ما تكونش بروفيسيونيل بزاف، يعني تلبسوا داكشي اوفر كما كنقولوا، و ميم طون ما تلبسوش داكشي لي ستيلي اللي حنا كنلبسوه مثلا في الخرجات مع لي زامي. ايفيتاو لي كاسكيت. البنات المكياج بزاف ما كاينلاش، مكياج خفيف وكسوه نقيه وعاديه اللي كتعطي واحد ليماج انك فوالا ايتيديون سي تو. دونك غادي نخليكم مع اغلب الاسئله اللي كتطرح في لي زونتروتيان ديال كامبوس. نبداو. الوغ بيان سور اول سؤال كيتطرح هو بريزونتيفو، هنا غتعطيو فوتر نو، برينون، اج، ديرني ديبلوم، لا فورماسيون اللي دايرين هاد العام، بحال هكذا. ثاني حاجه كتطرح هما لي كاليتي لي ديفو، دونك غتعطيو فو كاليتي ولي ديفو. بيان سور ما تعطيوش دي ديفو بحال انا الانسان اللي كيتعصب ولا شي حاجه، با دو تو. المهم نتوما عارفين ديك لاستيوس ديفو اللي ديفو ان ديفو كاليتي. ثالث حاجه هي pensez-vous être capable de poursuivre vos études en France. هنا خاصكم تبينوا بلي فوالا تقولوا بلي كوكوا vos compétences زعما va vous permettre de poursuivre vos études en France sans aucun souci. Pour l'intégration كذلك خاصكم تبينوا بلي vous êtes des personnes motivées, vous avez aucun problème d'avoir des contacts مع des gens n'importe quel pays. واخر سؤال هو en cas de refus que comptez-vous faire. دونك هنا خاصكم تبينوا بلي نتوما واحد الانسان اللي ما عندوش غير بلان واحد اللي هو يمشي يقرا في فرنسا. فوالا تقدروا تقولوا بلي او ميم طون خاصكم تبينوا بلي vous allez pas perdre l'espoir vite fait. دونك غادي تقولوا بلي نقدر نبوسيو العام الجاي، هاد العام اون اتوندون نقدر ندير هاد الفورماسيون، ولا نقدر نخدم، ولا فوالا بحال هكذا. Alors, كما كتشوفوا كاين دي كيستيون كيتطرحوا سورتو على لي فورماسيون على لو كورسوس. parlez-moi de votre cursus. انا غتقولوا بلي فوالا فو ديبلوم، شنو كتقراو وداكشي كامل. pourquoi vous avez choisi cette formation، غتهضروا على علاش بالضبط اختاريتوها. كونوا اونيت وقولوا داكشي اللي كاين. هضروا على فوتر بروجي بروفيسيونيل، ضروري يكون عندكم بروجي بروفيسيونيل. انا غنكمل غناخد الدبلوم ديالي، عاسكو جو فيها فاش البوست اللي غنخدم فيه، خلي داكشي يكون عندكم واضح وتكون واحد الانسان اللي ديجا دار ان بلان ديالو. Avez-vous des idées sur les les formations que vous avez choisies؟ Bien sûr راه ما غاديش تختاروا شي فورماسيون بلا ما تكونوا بحثتوا عليها وعارفين لي موديول اللي كتقراو فيها، وعارفين لي بوست تقدروا تشدوهم ابخي هاد لا فورماسيون. ميم هادشي كامل خاصكم تكونوا عارفينه.
لي ديتاي ديال لا فورماسيون بزاف ديال الناس اللي في لونتروتيان كيسولوهم على لي موديول كيسولوهم على لو سيستيم ديال لي زيتود في ديك ليكول ولا لونيفرسيتي اللي دخلوها. دونك خاصكم فريمون تكونوا بحثتوا مزيان. بوركوا ليسونس برو كيسولوا بزاف على الناس نتاع ليسونس برو ولا ماستر برو علاش اختاروها. فوالا سورتو كو هما عندي الاغلبيه ديال الناس اللي كديرها العام اللي وراه كتبغي تخدم باش تكمل قرايتها. تاني كاين تحطوا اسئله كيتصرحوا عفوا اسئله على لا فرانس وكذلك على القضيه ديال الفينانسمون. دونك بوركوا لا فرانس علاش بالضبط اختاريتو فرنسا. غادي تقولوا بلي فوالا سي ان بي ديفلوبي لو نيفو ديتود لا كاليتي ديتود الدبلوم انه معترف به فوالا بزاف ديال الحوايج. pourquoi cette université voilà elle est bien classée ولا ça dépend علاش نتوما اختاريتو ديك l'université او l'école la ville. donc voilà واش c'est une grande ville petite ville justifier علاش اختاريتو ديك المدينه. vous avez des idées sur le coût de vie خاص ضروري تعرفوا يكون عندكم des informations على هادشي. Le prix de loyer par exemple vous allez dire ça dépend, le minimum c'est 350 à part ou voilà تبينوا بلي نتوما عارفين بلي كاين شي حاجه سميتها لو كروز. دونك او لي résidences étudiantes كاين بزاف ديال لي solutions ou en même temps les prix مبدل. La nourriture, bah, ça dépend, c'est différent d'un étudiant à un autre, c'est sûr هادشي. donc كل واحد والبيجي اللي غيقدو. وخاصكم تعرفوا بلي في البلوكاج او لا قالوا لكم في الشهر شحال ليتيديون بفرنسا دايره المينيموم 615 اورو. دونك هذه انفورماسيون يقدروا يسولوكم عليها. فوالا comment comptez-vous assurer le financement de vos études. هنايا الا كنتو دايرين autofinancement غتقولوا بلي نتوما دايرين autofinancement قادرين تفينانسيو فو زيتود لحقاش كنتو ديجا خدامين من قبل. هذه بالنسبه للناس اللي كانت خدامه مثلا. sinon pour les autres غادي تقولوا سوا سي فو بارون ولا شي واحد من فو بروش بيان سور. وصلنا للفان ديال لا فيديو. الا عجبتكم خليو لي لايك وكومونتير. الا عجبكم المحتوى ديال القناه فمتنساوش ديروا ابوني. بغيتو كذلك تبقاو اون كونتاكت معايا كان عندكم دي كيسيون سواء في لي كومونتير او تقدروا تدخلوا انستغرام ديالي كندير فيه دي بوست دي ستوريات ولا بغيتو نبقاو اون كونتاكت. دونك فوالا حتى لا بروشين فيديو ان شاء الله.